اليوم عملنا كعكة هلا ببلش بالمقادير. بنحط أول شي معلقة كبيرة زبدة وبدوبها بالميكروويف أو بحمام مائي. بعد ما دابت عنا الزبدة نضيف فوق السكر معلقة كبيرة، بحركهم حتى يذوب عنا السكر. نضيف فوقهم الفانيلا ربع معلقة صغيرة. نضيف هلأ حليب معلقة كبيرة عدد 2. الحليب لازم يكون عنا بحرارة الغرفة. نحط فوقهم ال baking powder ربع معلقة صغيرة. عندي هلأ الطحين 3 معالق كبيرة طعام. بحركهم كتير منيح حتى تمتزج عنا المكونات كلها مع بعض. وهلأ بزينها بحبيبات الشوكولا. هلأ بحطها بالميكروويف من دقيقة لدقيقة ونص. هلأ ضاعفت الكمية، عملت 4 زبادي، 2 رح احطهم بالميكروويف، 2 رح احطهم على الغاز بقلب الطنجرة مشان اللي مو متوفر عنده الميكروويف. هلا القسم الثاني عنا طنجرة رح احطهم بقلبها، ضيف فوق المي السخنة، كمية المي شي 3 سنتي بحيث بس تغمرهم شوي. بشكيرة المطبخ نظيفة بحطها فوق الطنجرة وبعدين بغطيها. وبحطها هلا على النار. هلا هيك تكون النتيجة معنا. هذا القسم اللي حطيته على النار، وهدول اللي على الشوكولا كمان حطيتهم بالميكروويف. الطريقة عنا بتنحط إن كان عنا متوفر بالميكروويف بتصير، أخذت معنا دقيقة، أما اللي على الغاز بتاخد تقريبا من 10 دقايق ل15 دقيقة على نار متوسطة. هي اللي على النار حطيناها كتير مستوية وهشة وطرية، وهي اللي سويناها بالميكروويف. باي.